السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة Make It Easy. كيفاش تعمر شاك؟ Comment remplir un chèque؟ كيف نملأ صك بريدي؟ معظم الجزائريين واغلبيتهم يعني ما يعرفوش يعمروا شاك. يروح البوسطة ويدي الشاك تاعو يمدوا لهذاك اللي قاعد قدام بوسطة، يخلص عليك 1000 فرانك ولا 2000 ولا باليش انا شحال يخلصوا، يقول له عمر لي الشاك. وفاش تغيظك شغل الاغلبيه، مش الاغلبية يعني، بصح بزاف منهم تلقاهم des étudiants، طلاب جامعيين، ولا تلقاه صاحب شركه، صاحب entrepreneur، تلقى entrepreneur عنده entreprise كبيره، هذا ما يعرفش يعمر شاك. وتلقاهم يحشموا يسقسوا انهم كيفاش يعمروا شاك، يحشم يسقسي كيفاش يعمر شاك. بزاف ناس تحشم هكا، يقول لك كيفاش انا زعما étudiant نروح نسقسي كيفاش يعمروا شاك، تبهديله. اخويا ما تسقسي ما والو، في الفيديو هنا تعرف كيفاش تعمر شاك، عمرو بيدك وروح، سهلة مهله. نجو الحاجة الاولى، الشاك يتعمر ماشي كيما الهضرة اللي نهضروها حنا برا، قال مليون تروح تكتب مليون، مليون تكتب له ست زيروات وواحد، ولا 200,000 تكتب له 200,000، 300,000 تكتب له 300,000. لا لا، الشاك يتعمر بالدينار. وشنو الدينار وشنو السنتيم؟ شفت الورقة الحمراء هذيك تاع 100,000، واش مكتوبة فيها؟ فيها 100,000. هذيك الطرو الحمراء هذيك ماشي 100,000، مكتوبة 1000 دينار. حنا هذيك 1000 دينار هي اللي تتكتب في الشاك. 1000 دينار، راح تخرج 100,000 تكتب له 1000 دينار، 1000 دينار، تخرج 200,000 تكتب له 2000 دينار، باش تجيك سهلة وبسيطة، سهلة وبسيطة، ما تكسرش كاع راسك. 200,000 اكتب 200,000 في ورقة ونحي لها زوج زيروات كيما راهي موضحة في الشاشة. اكتب 200,000 في ورقة ونحي لها زوج زيروات. حاب تخرج 300,000، اكتب 300,000 في ورقة ونحي لها زوج زيروات، تخرج لك 300 دينار. زعما exemple راح نخرجو 3000، 300,000، اكتبو 3000 دينار. وين تكتبها بصح؟ Voilà، نولو النقطة هذه. وين تكتب؟ كاين واحد الخانة كيما راهي مسيليكسيونية بالاحمر، وين مكتوب تما تكتب بال numéro شحال راك حاب تخرج. قال هنخرج انايا 200,000 exemple، هنخرج 200,000، تما تكتب له 2000 دينار جزائري كيما راهي تبان، 2000 دينار جزائري. سهلة صح. نجو المرحلة الثانية. هذيك المرحلة الأولى نكتبوا فيها الأرقام، المرحلة الثانية الأرقام هذوك اللي كتبتهم تعاود تكتبهم بالحروف. هذا ما كان، واش كتبت بالأرقام تعاود تكتب بالحروف. soit تكتب راهي مكتوبة ادفع مقابل هذا الصك، payer contre ce chèque، تكتب له 2000 دينار بالعربية ولا تكتب له 2000 دينار en français. سهلة مهلة. تحب شحال راك حاب تخرج؟ راح تخرج 3000، تكتب له 3000 دينار ولا 3000 دينار جزائري. نصوتو للمرحلة ال troisième، لأمر، à l'ordre de. وشنو لأمر هذيك؟ هذيك لأمر وشنو ها؟ واش تخص هذيك لأمر؟ سهلة. الأولى كتبنا ال numéro، المبلغ اللي حابين نخرجوه بالنيميروات، ومن بعد deuxième كتبناه بالحروف. ال troisième شكون راح يدي هادو الدراهم؟ اذا انت exemple زعما هذا الشخص اسمه نقولوا زعما فاتح بن علي، لامر انت زعما اسمك فاتح بن علي، تكتب لامر فاتح بن علي بالعربية ولا à l'ordre de فاتح بن علي en français، ولا في جهة ال français تقدر تكتب moi-même directement بلا ما تحوس تفهم. هذه في حاله انك راح تخرج ليك، راح تخرج تمد الدراهم لشخص اخر، exemple زعما بوعلان بن مهيدي، تكتب لي امر بوعلان بن مهيدي، à l'ordre de بوعلان بن مهيدي. هذا ما كان، تكتبها soit بال français soit بالعربية. كاينة نقطة تانية حبيت نوه ليها، كي تروح تخرج دراهم وتبعت شخص معين، يقدر يخرج هذاك الشخص يدي 500,000 برك، زعما تروح تكتب مليون هذيك، parce que هذا CCP بوسطا ماشي بونكا. قال انت كتبت له زعما 10,000 دينار، 10,000 دينار جزائري اللي هي مليون. البوعلام بن مهيدي هذايا ما يقدرش يعمل، ما يمدوهالوش في البوسطة parce que يقول لك ما ديباسيش 500,000. صرات لي déjà انايا، قال لك ما ديباسيش 500,000. هذه حاجة. حاجة واحدة أخرى تاني، la signature. La signature قبل نحكي لكم عليها قبل ما نوصل ليها. La signature، surtout la signature كي تكون حتخرج مبلغ كبير. اذا كنت حتخرج مبلغ عادي normal ليك انت شخصيا، قال 5 ملايين، 6 ملايين، سيني كيما جات ما يهمش. بصح اذا فات المبلغ 10 ملايين لازم تعاد سيني كيما سينيت première fois، والاغلبيه ينساو كيفاش سينيو première fois. انا واحد كنت étudiant، النهار الاول اللي جبنا الباك طلعنا الجامعة خدمنا الشاك هذايا، ومن بعد ما استعملتوش كامل، حتى بعد سنوات هكا رحنا نخرج مبلغ 10 ملايين ما قبلوش، وانا نسيت اصلا كيف سنيت. هذه تسمى نقطة باش الانسان ينتبه لها. نولي ال sujet تاعنا، لامر. فلان بن فلان à l'ordre de في واش تكتب تما؟ في تكتب la date اللي راح تخرج فيها هذوك الدراهم وتكتب البلاصه. قال في زعما نقولوا le 20 février, le 20 février 2022 زعما exemple. والبلاصه وين تكتبها تما، وين راهي باينه، قال في الحراش ولا بخادم ولا ما باليش انايا في الشلف ولا ça dépend. هذا ما كان. زيد تهبط لتحت la signature ديالك bien sûr تسنيها و c'est bon، سهلة مهله. كاينه نقطة مهمه، يقول لك كاين بزاف ناس يقول لك ما نعرفش كيفاه نكتب الارقام. كيفاش نكتب الارقام؟ يقول لك نعرف انا نكتب اسمي ونكتبهم بالنيميروات ونسنيو كلش، بصح كي نجي نكتب زعما 2000 دينار ولا 2000 دينار جزائري ما نعرفش. وبزاف طلاب ويغلطوا سواء بالعربية سواء بال français. إبا مالا جبت لكم هذا التطبيق، تطبيق هو جزائري، مؤسسة فكرة Plus normalement هو صاحب هذا التطبيق، أو في الوصف تحت أسفل الفيديو ادخل télécharger ه وكاين فيديو نشرح لك فيه كيفاش يمشي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.